Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. اليوم كان عندي جامعة للساعة 11 بس، فخلصت ورجعت. اليوم عندنا تصوير interview. اشتقتوا لل interview صح؟ اشتقتوا لنا صح؟ احنا كمان اشتقنا لكم، فقررنا نصور interview جميلة. المهم تعالوا اورجيكم شوي عن ال outfit. ال outfit مش للتصوير بس رايحة فيه لانه هيك مريح. فال outfit عبارة عن shoes ابيض، نبلش من تحت، shoes ابيض، بنطلون ازرق، هاي البلوزة اللي كتير كتير حلوة وحبيت البس تحتها هاي. okay ال style انه عرفتوا كيف؟ فمش حاطة make up لانه ال make up وال hair عليهم. ف اورجيكم شو اخذين معنا بس. في هون اكثر من 3 outfits، ف نروح نشوف شو بدنا نلبس، شو بدنا نعمل، شو رح نعمل، شو رح نصور. بصور لكم انا عم بعمل make up، انا عم بعمل شعر. واحزروا اليوم مين رح يبلش تصوير سناب. بدي هدوء هنا، سنسكت قليلا احتراما وتقديرا للين محمد، لانه اليوم راح تتفاعل معكم على السناب، فترقبوا. ضليت اقنع اقنع لحتى وصلت لحتى اقتنعت بالاقتناع اللي اقتنعت فيه، حتى اقتنعت بالاقتناع، اقتنعت بالاقتناع اللي اقنعتني فيه انه اقتنع وانه اصور فيه. Yes، ف ترقبوا ستوريات لين. ما بدي اياكم تحضروا، لا تحضروا، احضروا لين، لانه لين انتوا ما شفتوا لسه كيف لين هي عم تصور ستوريات. هلا اكيد ما رح تستغربوا، اول شغله ما رح تستغنوا عني بعرف، اكيد ما احسن بس انه اكيد ما رح اقول لكم يعني انه احضروني واحضروا لين، بالعكس. ليش ما تحضروني؟ تحضروا انا يعني؟ ليش تحضروا؟ وبتعرفي شو؟ انا بصور نص اليوم وانت نص اليوم، وانتوا اختاروا تصويت تصوير مين احلى. فقررت من هلا اجهز سيناريو مشان احفظ حكي ويطلع مرتب وتقولوا انه انا احلى. ف شو رايكم بال outfit؟ كثير هيك عاجبني وحاسه حالي هيك. المفروض نكون هنيك الساعة 1، هلا الساعة 1:30، 1:45.